السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نتحدثوا على لي سيني لي سامبول اي لي كاركتير سبيسيو دو كلافيي، واللي غادي يكون كتكمله او جزء ثاني للدرس ديال الكلافيي. بالنسبة للجزء الاول غادي تلقاوه في صندوق الوصف بالنسبة اللي مازال ما شافوش. نون دي ديفيرون سيني. في الكلافيي كنلقاو بزاف ديال لي سيني، لا بلوبار ديالنا ما كيعرفوش لي نون ديالهم. Par exemple, le signe, il est appelé esperluette ou bien le et commercial. Ça, c'est la barre verticale. Arrobase, les guillemets, dièse, les parenthèses. Le signe, c'est le signe de paragraphe. Les deux points, c'est le tréma. À faire avant la lettre. Ça veut dire أنني كنكليكي أو كنضغط على البوطون اللي فيه هاد لو سيني هذا، عاد كنبرك على الحرف اللي باغا نديرهم فوق منه. Ce signe, c'est l'accent circonflexe. À faire aussi avant la lettre. هادو les accolades, symbole du degré, trait d'union ou la moins ou la tiré. عنده 3 noms. Le trait bas, les crochets, le symbole du dollar. هاد النجمة كتسمى l'astérisque. هذا le symbole ديال le pourcentage. L'apostrophe, symbole du micro, le symbole de livre sterling, l'accent grave. هذا le signe inférieur à. Le signe supérieur à, la barre oblique inversée ou bien l'anti-slash, la barre oblique de fraction ou bien slash, ou le signe هذا كيتسمى tilde, à faire avant la lettre. هذا كنلقاوه surtout في la langue espagnole. ملي كنبغيو نكتبو في la langue espagnole. نمروا دابا نتحدثوا على لي ريغل دو بونكتواسيون. في هذا الطابلو اللي قدامنا كنشوفوا لي سيني دو بونكتواسيون، شنو خاصنا نديرو افون هاد لي سيني وشنو خاصنا نديرو ابري. باغ اكزومبل بالنسبه للفيرغول، لو بوين اي لي بوين دو سسبونسيون، قبل منهم ما خاصنا نديرو والو، ابري خاصنا نديرو اسباس. علاش كنديرو اسباس؟ باش ما كيخرجوناش الكتابه سولينيي، لان ملي كتكتب وما كتخليش اسباس كتخرج الكتابه سولينيي كوم كوا اون فوت. بالنسبه لي بوين دانتيروغاسيون، لي بوين ديكسكلاماسيون اي لي بوين فيرغول انسي لي دو بوين، خاصنا نخليو اسباس افون اي اسباس ابري. بالنسبه لا بارونتيز اوفرت كنخليو اسباس افون مي اون في ريان ابري، يعني كندير اسباس، كندير لا بارونتيز وكنكمل الكتابه ديالي بلا ما نضطر ندير اسباس من بعدها. او كونترير في لي بارونتيز فيرمي قبل منهم جو في ريان مي ابري خاصني نخلي لاسباس. بالنسبه لي غيمي اوفر اي لي غيمي فيرمي، هادو خصني نخلي اسباس قبل ونخلي اسباس مور. عندي واحد ليكزومبل هنايا ديال واحد لا فراز الا بغيتو تدربوا عليها في الكلافي ديالكم. مثلا عندي سالو، درت مباشره الفيرغول، ما خليتش اسباس قبل مي خليت اسباس ابري. اسباس هنا هو اللي كنرمز له بهاد التيغي باللون الازرق. نشوفوا عاوتاني البوين ديكسكلاماسيون دانتيروغاسيون، كنلقاو اسباس افون اي اسباس ابري اي انسي دو سويت. Comment effacer un caractère؟ باش نمسحو واحد الحرف كاين جوج ديال لي بوطون اللي كنلقاوهم في الكلافيي. يقدروا يكونوا بجوج بهم في الكلافيي ديالك، يقدر يكون كاينه غير وحده. لا توش retour arrière supprime ce qui est à gauche du curseur clignotant. Et la touche supprime ce qui est à droite du curseur clignotant. يعني ملي كتكون كتكتب في واحد لا فراز او لا واحد لو مو، فين كيكون الكورسور كيكلينيوطي وبغيتي تسوبريمي ولا تمسح واحد الحرف، الا استعملتي
la touche retour arrière غادي تمسح لا لتر اللي كاينه ou bien le caractère اللي كاين على اليسار. وإلا استعملتي لا touche sucre غادي تمسح la lettre ou bien le caractère اللي كاين à droite du curseur يعني على اليمين ديال الكورسور. Alors, la touche retour arrière et la touche sucre permettent tous les deux d'effacer un caractère, mais leur utilisation est différente. Et par exemple, pour effacer le caractère Y du mot fautif ordinateur, مثلا عندي هذه الكلمة اللي قدامنا ordinateur عندها واحد الإيغريك تما باللون الأحمر اللي هي خاطئة وبغيت نمسحها. soit ندير الكورسور à droite du caractère على اليمين ديال الكاركتير اللي باغا نمسح ونضغط على retour arrière. sinon ندير الكورسور على اليسار ديال هذيك الإيغريك اللي باغا نمسحها مي خصني نضغط على لا توش supprimer ولا supr. لو بلوك دو تريتمون في هاد ليماج اللي كتشوفوا قدامنا هنايا هاد لي بوطون اللي كاينين هما اللي كنسميوهم لو بلوك دو تريتمون. نبداو بلو بوطون انسيرسيون. هنا on a deux modes. كاين لو مود انسيرسيون اللي فيه لي كاركتير تابي سون انسيري à l'emplacement du curseur. باغ اكزومبل كتبت واحد لو مو درت الكورسور في الوسط ديالو اي كاركتير طابيتو غادي ينزل في بلاصه الكورسور. مثلا عندي ام تحدها غادي نطابي اس غنطابي ا غنطابي او انسي دو سويت. مي الا كنا في المود غوفراب chaque nouveau caractère écrit remplace un caractère existant. الا كنت في المود غوفراب فين حاطه الكورسور مثلا حاطه مور ام مني غنكتب اس هذيك ام غادي تمشي غتعوضها اس كتبت ا غادي تمشي اس غتعوضها ا et ainsi de suite. بالنسبة la touche supr c'est la touche supprime ce qui est à droite du curseur. هضرنا عليها يلا دابا نمشيو la touche اللي فيها هاد الفلاش هذا c'est la touche début permet d'aller au début de la ligne ou bien de la page. شنو الدور ديالها؟ كنكون مثلا راني عندي واحد بزاف ديال لي باج ولا بزاف ديال لي ليني ما بغيتش نبقى نمشي بشويه باج باغ باج ou bien ليني باغ ليني. الا ضغطت على هاد لو بوطون هذا غادي ياخذني مباشره لو ديبي سوا د لا ليني سوا ديال لا باج. بالمقابل عندي عاوتاني لو بوطون فان هاد لا توش permet d'aller à la fin de la ligne ou bien de la page. هاد لو سيني هذا اللي الفوق la touche page précédente permet de monter d'une page à la fois. يعني هنا ماشي غادي نمشي ليني باغ ليني ولا غادي نمشي لو ديبي ديال لا باج ولكن غادي نمشي لا باج اللي قبل منها. العكس هي هاد لا توش بيان هاد لو بوطون هذا اللي فيه لا توش page suivante permet de descendre d'une page à la fois. يعني دابا باش كننتقل من باج لباج من صفحه لصفحه. نشوفوا دابا لو بافي ديريكسيونيل. هاد لو بافي فيه 4 ديال لي بوطون واضح انه كيعبر على الاتجاهات. نشوفوا هاد الفليش الاولى سي لا توش دو ديبلاسمون فير لا غوش باش ننتقلوا لجهه اليسار. هاد لا فليش فوقانيه باش ننتقلوا فير لو هو الاعلى. لا فليش لا تروازيام فليش باش نمشيو فير لا دروات جهه اليمين. ولا فليش الاخرى كيف ما كتبان في الصوره سي لا توش دو ديبلاسمون فير لو با او نحو الاسفل. Parlons maintenant des touches à deux symboles. غادي نشوفوا دابا غنتحدثوا على لي توش اللي عندهم جوج ديال الرموز رمز لتحت ورمز الفوق. Pour obtenir le symbole en dessous هذا اللي لتحت appuyez sur la touche. إلا بغيتي هذا الرمز هذا اللي لتحت أولا هذا مثلا أولا هذا اللي لتحت il suffit أنك تضغط على la touche. Pour obtenir le symbole placé au-dessus appuyez en même temps sur Shift et le symbole.
الا بغيتي الرمز اللي كاين الفوق خاصك تضغط سيمultanément في نفس الوقت على شيفت وعلى هاد لو بوطون هذا. les touches à trois symboles. Par exemple, هاد le bouton هذا فيه 3 ولا هاد la touche هذه فيها 3 symboles. Alors, certains caractères spéciaux comme l'arrobase, le dièse ou encore les crochets s'obtiennent en appuyant simultanément sur la touche Alt-GR et sur la touche correspondante au symbole à taper. Comment? مثلا هنا عندي 3 ديال لي سامبول في هاد لا توش هادي. انا بغيت مثلا نكتب الاغوباز، كيفاش غادي ندير؟ خاصني نضغط سيمultanément على لا توش Alt-GR وعلى هاد لا توش اللي فيها هاد لو سامبول اتابي اللي انا باغا نكتبو. واحد التنبيه، Alt-GR كتكون على جهة اليمين من هذيك من البوطون اولا الزر ديال اسباس، ما خصناش نخلطوها مع Alt. Les touches accentuées بحال le E accent grave ou bien le E accent aigu ou la A accent، هاد les lettres sont accessibles directement. يعني هاد ال E avec accent grave ou bien E avec accent aigu ou bien A accent كندخلو لهم مباشرة. Il suffit d'appuyer sur la touche اللي فيها هاد les lettres. L'accent circonflexe et le tréma. Pour l'accent circonflexe se trouve en bas. La touche se trouve juste à droite de la touche P. Pour obtenir une lettre accentuée, appuyez sur l'accent, il ne se passe rien, mais relâchez et appuyez ensuite sur la lettre voulue. بما أن l'accent circonflexe كاينة en bas ديال la touche، donc القاعدة شنو كتقول بيان لا ريغل شنو كتقول بأن اوتوماتيكمون غادي نضغطو على هاد لا توش، ولكن ما كيبان لنا والو في ليكريتور. في ليكرون فين كنكتبو ما غيبان والو. فوقاش غادي تظهر هاد لاكسون سيركونفلكس فوق لا لتر؟ حتى غادي نضغطو على لا لتر فولو. باغ اكزومبل انا بغيت نكتب او، غادي نضغط اول مره على هاد لا توش اللي فيها لاكسون سيركونفلكس، ما غادي نشوف والو في ليكرون. منين غادي نضغط على او عاد غادي تبان لي او افيك اكسون سيركونفلكس. تريما، لو سامبول تريما هو هاد لي دو بوين اللي كيكونوا هنايا، ها هو ده هنايا في هاد لا توش من الفوق، se trouve en haut. Il faudra donc se placer en majuscule pour l'atteindre. Pour obtenir une lettre accentuée avec un tréma, appuyez simultanément sur Shift et la touche tréma. Il ne se passe rien. Relâchez, puis appuyez sur la lettre voulue. Il a بغيت ندير une lettre avec l'accent tréma. تريما كاينه في اون هو ديال لا توش، دونك هنا ما يمكنلاش تشتغل الا خدمتها سيمultanément مع لا توش ماجيسكول. دونك كنضغط الماجيسكول لا توش اللي فيها تريما مي ما غادي يبان لي والو، حتى غادي نمشي لا لتر اللي بغيت ندير فوق منها هاد لاكسون عاد غادي تبان لي. مثلا هنايا درت او، كنت درت الماجيسكول افيك هاد لا توش اللي فيها تريما ما بان والو. منين درت او عاد بانت ليا او افيك لاكسون تريما. لا سي دي اي لو تيلد. بالنسبه لا سي دي عندنا كتكون عندنا في السي اللي كنسميوها السي سي دي. بما ان السي كاينه هي هي لو بروميير سامبول في لا توش، دونك il suffit اننا نضغطو على هذيك لا توش تو سامبلومون غادي تكتب لنا سي سي دي. بالنسبه لو سامبول تيلد، هاد لو سامبول هو كاين فقط في لا لونغ اسبانيول اي بورتوغي. بويسك انه كيف ما كنشوفوا هنا كاين هو لو تروازيام سامبول، قلنا باننا باش نحصلوا على لو تروازيام سامبول خاصنا نضغطوا على Alt-GR سيمultanément مع هاد لا توش، وما غادي نشوفوا والو
ما غادي نلاحظوا والو في ليكرون حتى نضغطوا على لا لتر اللي بغينا نديرو فوق منها هذيك تيلد، عاد غادي تبان لنا كوم سا. غادي نلقاو بحال مثلا نضغط على الت جي ار وعلى لا توش اللي فيها تيلد، ابري ندير ان غادي تخرج لي هاد لا لتر هكا. الا ضغطت على الت جي ار وعلى ديك لا توش درت ا غادي تخرج لي ا افيك تيلد. بالنسبه لي سامبول مونيتير كنشوفوا على حساب هذا مثلا هذا لو سامبول هذا وهذا لو سامبول وهذا لو سامبول، كنا ها هو هذا سميتو الاورو، هذا الدولار، هذا الليفر ستيرلينغ، على حساب البوزيسيون ديالهم في لاتوش. مثلا الاورو التروازيام بوزيسيون هو لو تروازيام سامبول، خاصني دائما كيف ما قلنا نديرو الت جي ار هي الاولى عاد باش نحصلوا عليه. بالنسبه للرمز ديال الدولار كاين هو البروميي سامبول، دونك il suffit à presser هاد لا توش. بالنسبه لليفر ستيرلينغ كاين هو لو اون هو هو لو دوزيام سامبول، خاصني ضروري ندير شيفت عاد نضغط على هاد لا توش اللي فيها لو سامبول. pour les caractères spéciaux بحال لي سيني دو بونكتواسيون كيف نفس القاعده او الميم بروسيدور كنتبعوها في كاع لي توش. باغ اكزومبل قلنا الفيرغول هي كاينه هي البروميي سامبول، دونك غادي نضغطوا مباشره على البوطون اللي فيها هذه. كذلك البوان فيرغول، كذلك لي دو بوين، البوان ديكسكلاماسيون، البوان دانتيروغاسيون هنا كاين في لو دوزيام كاركتير، خاصنا نديرو شيفت هي الاولى عاد نضغطوا على هاد لا توش. كذلك بالنسبه لو بوين. بالنسبه لابوستروف دونك خصنا نضغطوا مباشره على لا توش اللي فيها لابوستروف بيسك انها هي اللي جايه في لو بروميي كاركتير. نشوفوا هنايا سلاش كاين كوم دوزيام كاركتير، دونك ريغل هذه قاعده عامه، خصنا بيسك انه هو لو دوزيام خاصنا نديرو شيفت عاد نضغطوا على لا توش اللي فيها هاد لو سلاش او بيان لا بار اوبليك. وحتى لي سامبول ماتيماتيك ولا اي سيني عندي في هاد لي توش كنستعملو، يعني من باب التاكيد فقط اننا كنستعملو نفس القاعده. مثلا هنايا عندي ايغال كاينه هي الاولى، غادي نضغط مباشره على هاد لو بوطون. اللي كاينه دوزيام كاركتير كنديرو معاها شيفت عاد كنديروها، واللي كاين تروازيام كاركتير كنستعملو الت جي ار عاد لا توش اللي فيها لو سامبول فوليوم. بالنسبه لهاد لا فيديو هنا غادي تسالي. كيف ما كنقول دائما كنتمنى وانتم كتفرجوا في هاد لا فيديو يكون قدامكم الكلافي ديالكم باش تطبقوا، لان هكا غادي تستوعبوا اكثر. كنتمنى تكونوا استفدتوا. الى عجبتكم لا فيديو ما تبخلوش عليا بابوني بجيم وتخليو دي كومونتير. ا تري بيانتو.